اللهم إني أعوذ بك من الكفر والشرك والكذب والغيبة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها، والنفاق والشقاق وسوء الأخلاق. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والشرك والكذب والغيبة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها، والنفاق والشقاق وسوء الأخلاق. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والشرك والكذب والغيبة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها، والنفاق والشقاق وسوء الأخلاق.